السلام عليكم البنات، ان شاء الله كامل كانوا بخير وصحة ومهنين. نتوما تشوفوا الفيديو تاع نهار اليوم اللي خصصته لكم les esquimaux ولا sucettes glacées ولا كل واحد واش يعيط له، الاغلبية les esquimaux. ديري j'aime وخلي تعليق الشباب ونتكلوا على ربي ونعطيك واحد la recette وروحي مهنية ديريها وعينك مغمضين. شتي تاع برا اللي تباع ب6000 و8000، هذا هو. خرجي quantité ديريها في congélateur وبردي قلبك وتهلاي لي غير في les j'aime. ايا ما نطولش عليكم، مباشرة طريقه التحضير والمقادير. درتي j'aime الفيديو؟ ايا بسم الله. عندي كيله تاع chantilly، poudre chantilly، الكيله اللي حبيتي انتي، surtout لا عندك غاشي كثري. عندي كيله حليب بارد، كي نقول لك بارد معناتها بارد مليح. نكرطو كامل واش قعد تاع الشونتيي. عندي علبة تاع flan، انا درت fraise، انتي تحبي choco تحبي vanille، ال goût اللي حبيتيه. ال flan يتبعوا الياغورت، درتي fraise ديري fraise، درتي vanille ديري vanille، درتي شوكولا ديري شوكولا. طلعت بال batteur الكريمة تاعي غير شوية، طلعوهاش ثقيلة ثقيلة. بعد زدت عليها un pot تاع ياغورت هكا ذوق fraise، هذاك اللي فيه الحبيبات، هذاك اللي فيه les fruits هكا باش تفهموني. وكملت طلعتها، شوفوا كيفاش ماشي ثقيلة ثقيلة mais مليحة. الا عندك les moules ديري في les moules تاع les esquimaux ولا في البايط فارغين تاع ال jus، غسليهم مليح، قطعي لهم الراس وديري فيهم. انا درت في ال cerceau هذايا، بعد نقطعهم تشوفوني كيف نقطعهم، يجوا بزاف ثاني ملاح pratique كيما نقولوا، حاجة تقدري عليها. هذه بالنسبة لي ما عندهمش les moules ولا درتهم جمدو على الاقل 4 سوايع، ولا ديري في الليل وغدوه ان شاء الله جبديهم. قطعتهم كيما راكم ديموليتهم ومن بعد قطعتهم هكا. نجيب هذوما راهم يتباعوا عند تاع اللي يبيعوا لوازم تاع الكاطو، دخلوا بسهولة ما تخافيش تقولي تكسروا لي ولا تعوجوا لي شنو. من الاول شوية تاع الشوكولا، انا درت باطا ونص تاع 150، ديروا 150 غرام يعني علبة ونص باطا ولا ديروا زوج كيما تحبوا. ذوبوهم، زدت شوية زيت، زدت شوية كاوكاو مرحي خشين الا عندك، لا ما عندكش ما ديريش، وذوبيهم. واش درت كي جبدتهم هكاك ما فيهمش الشوكولا، بلاصيت لهم هذوك العفايز اللي درتهم تاع الحطب هذوك ودخلتهم congélateur باش يعاودوا يحكموا مليح. ومن بعد عاودت كلاصيتهم شوكولا، هنا تكون شوية دافيه، ما ديريهاش هكاك سخونة تعاود تطلق ذوبهم. ومن بعد عاودي دخليهم congélateur يبردوا مليح. وكيما راك تشوفوا النتيجة بزاف بنان. وهذوك الدراهم اللي تروحي تشري بيهم 6000 و 8000 ومنا اخدميهم في الدار. انا وريتهم لكم هنا على الهواء الطلق، نوري ونصور على باليش كامل بالغاشي. l'essentiel كانوا غير ذراري واحد ما كان يشوف. ان شاء الله تجربوا الوصفة بزاف بنينه وسهلة واقتصادية. خلينا من هذيك تاع الله غنروح نشريهم وخليني من التحرحير، علاه تحرحير؟ نوضي ديري حاجة الله الله نقية وبارده لوليداتك. فيديوهات ام سيرين بلال هذا.